السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ازيكم يا أحسن وأجمل عيلة في الدنيا؟ أنا النهاردة بقى إن شاء الله ناوي أعمل لكم حاجة بسيطة جدا. هعمل لكم الكريسبي بس بطريقة تانية مختلفة خالص خالص عن اللي انتوا بتشوفوها، وكمان تقطيعات الفراخ بتاعتها حاجة كده تحفة. دي مش صدور فراخ كاملة واحنا بنقطعها شرايح، لا، دي حاجة اسمها موزة بتاعة الفراخ. طبعا كلنا عارفين الصدر بتاع الفراخ بتبقى فيها موزة كده بالطول، دي بتبقى حلوة قوي قوي قوي. انت بتروحي عند اي فرارجي تقولوا له انا عايزة موزة فراخ، بيديها لك، بتبقى تحفة وطرية وجميلة جدا. بصوا الجمال، تحفة تحفة تحفة. اتمنى ان شاء الله ان انتوا تجربوا الوصفه بتاعتي وتعجبكم وتبقى خفيفه عليكم ان شاء الله. احلى واجمل ستريبس بموزة الفراخ، حاجه كده واو. بصوا حتى هو الشكل بيتكلم عن نفسه، شايفين هي عامله ازاي والكفر بتاعها. بصوا كمان يعني السمكه بتاعتها حلوه قوي ومقرمشه جدا جدا جدا. انا ولادي انهبلوا عليها بجد. يعني انا واحده صاحبتي قالت لي على موزة الفراخ دي، انا لما جبتها لقيتها خطيره خطيره خطيره، احلى ما تجيب الصدر كمان وتقطعي. هو كل واحد وليه طريقه، بس انا بصراحه لما جربتها لقيتها تحفه. ان شاء الله تشوفوا الوصفه معايا وتعجبكم. يلا بينا نشوف الطريقه مع بعض. انا عندي هنا كيلو من الموزه بتاعه الفراخ، هي كلها كده موزه واحده، يعني هي كلها بتبقى شكل واحد وقطعية واحدة، لأن هي الموزة دي بتبقى حاجة واحدة كده اللي هي في آخر الصدر بتاعة الفراخ. تمام كده. أنا غسلها كويس جدا بمحلول الملح وليمون وشوية خل ومعلقة سكر، بيبقى تحفة. طبعا احنا المقادير بتاعتنا دي لازم تتنقع قبلها بيوم، او على حسب ما حضرتك عايزه بقى، ممكن مش اقل من 3 4 ساعات يعني. بصوا عندي فلفل وبصل وطماطم وفص ثوم واحد بس. تمام، كل ده انا هضربه في الخلاط لان انا عايزاهم مضروبين ناعم جدا. تمام، كل حاجه هحطها في الخلاط. ورق لوري، ملح، جوز الطيب، مرقه دجاج، تمام، شويه كزبره ناشفه، شويه بهارات، السبع بهارات بتاعتنا العادية، وهنحطهم معاهم في الخلاط. هنحط كمان صويا صوص. انا ما كانش عندي دبس رمان، لو عندك دبس رمان بيبقى تحفة، بس انا حطيت صويا صوص جميل جدا على فكرة، حلوة قوي. والدبس الرمان كمان بيدي لها طعم تحفة. وعصرنا ليمون، انا بحبها مززة، لو انتي مش حابة حطي نص ليمونة بس. يلا بقى نضربهم كده. هنضربهم ناعم جدا. اهم حاجة ان احنا ننعمهم علشان ما يبقاش في اي يعني فتل اللي هي بتاعت الطماطم او البصل والحاجات دي، زي ما انتم شايفين كده كأنها عصير طماطم. تمام. ولازم التتبيلة تخش فيها كلها كويس قوي، ولازم التتبيلة تكون مغطياها، لان التتبيلة بتبقى تعتبر نص سوى الفراخ، ودي كمان سميكة. تمام، احنا هنسيبها قبليها بيوم في التلاجة. انا عن نفسي بحب ادي حقها في التتبيلة كويس قوي علشان تاخد راحتها، ولما تيجي تاكليها كده بقى لها طعم حلو، تبقى كلها شاربة من التتبيلة وواخدة راحتها في التتبيلة، تبقى تحفة معاكي. انا عن نفسي بحب انقعها قبليها بيوم بصراحة، اتبلها قبليها بيوم. يلا نعمل الرز بقى. هنعمل شوية رز بساط كده صغيرين. تمام، انا هعمل جنبها رز بالزبيب، انت وحسب رغبتك اللي انت عايزاه. دي طريقتي في الرز، طريقة بسيطة وإن شاء الله تعجبكم. أنا بحط زيت وبقشر بصلاية كده متوسطة على قد مثلا كيلو رز ولا حاجة. تمام. انتي بقى والكمية اللي عندك، عايزة تعملي كوباية رز، عايزة تعملي كوبايتين، حسب ما انتي عايزة. أنا طبعا هعمله النهاردة بودرة الزعفران، اخر شويه عندي اهم هحطهم، بس هيديله لون حلو قوي، لان بودره الزعفران بتدي لون للرز جميله جدا. انا ما عنديش كاري ولا كركم، كان ممكن احط، بس انا بصراحه المره دي انا حابه ان انا عايزاه بودره الزعفران بس. طبعا انا ما رضيتش ان انا امنتج الفيديو وامسح الحته دي، كلنا طبعا بيحصل معانا كوارث في المطبخ.
وانا كمان اللي كنت بصور لوحدي، فانا عشان كده كان ما كنتش عارفه اتحكم برضو في التليفون. بس انا بصراحه يعني انا خلاص احنا من بعض، فانا ما رضيتش ان انا منتجها واقطعها، وخليتها كل حاجه بطبيعتها احسن معاكم. نحط الملح، شويه بودره ماجي، مش بتحبيها استغني عنها، بس هي بتديها طعم حلو. طريقة بسيطة وسهلة جدا. واللي ما بيقدرش يجيب بقى الرز البسمتي ولا حاجة، ده رز مصري عادي، فانت ممكن تعمليه يعني هيديكي بصي نفس النتيجة بتاعت الرز البسمتي. في ناس ما بتحبش الرز البسمتي، انا عندي ولادي بصراحة مش بيحبوه قوي، يعني عندي 2 مثلا ممكن ياكلوا الرز ده، وواحد ما ياكلش الرز البسمتي. تمام. طبعا حطيت بقى عندي شوية زبيب ملونين، تمام، فحطيته وظبطت معيار المية بتاعي. بص البودرة الزعفران بتدي لها لون حلو قوي. نعمل بقى الطحينة ونركنها كمان على جنب. ادي الطحينة، شوية ملح وكمان شوية كمون وكمان شوية بقدونس حلوين كده. دي تاني طريقة ليا للطحينة على فكرة، اللي متابع معايا يعرف ان انا عملتها بطريقة قبل كده مختلفة عن دي. انا بحب التجديد في السلطات بصراحة. وكمان ليمون ومية سخنة حلوة كده. انا بعملها بمية سخنة، ما بعملهاش بمية باردة خالص صراحة. كل حاجة سهلة ومش صعبة، وأحسن من نجيب حاجة من بره. وفعلا ديت بصوا مش مكلفة. يعني انت مثلا أنا جبت الدبابيس معلش الموزة بتاعت البانيه، جبتها بحوالي ب210. تمام. وطلعت معايا كمية حلوة قوي قوي قوي. تمام. شوفي بقى انت لو جبتي الوجبة دي من بره تتكلف كام، او عزمت ولادك عليها هتتكلف معاكي كام. اما تعمليها في البيت هتبقى احسن وانضف واطعم، وكمان ولادك هياكلوا ويشبعوا. صدقيني لو جبتي اي وجبة من بره ولادك مش هيشبعوا خالص من الاكل، وهتبقى حاجات عينات كده، حاجات بسيطة خالص. بصوا بقى انا بحط ايه، انا بجيب حاجه غويطه كده. طبعا ديت كان مطرحها جبنه يعني وكده، فانا خليتها ان انا اتبل فيها الستريبس الدبابيس الحاجات دي. انا حطيت هنا دي، وهحط كمان كيس نشا معدل 2 كبار، وهنحط كمان بودره ماجي. هنحط كل التوابل اللي انا حطيتها، وهحط كمان شويه جوز الطيب صغيرين، وهحط كمان شويه ملح. هنقلب بقى الخليط كده ونركنه على جنب. نجيب بقى طبق احط فيه البيض بأسهل وأحسن طريقة ممكن تعمليها. أنا بسطتلك الموضوع خالص، لأن في حاجات كتير بتبقى معقدة كده، لا لازم زبادي ولا لازم لبن لا مش لازم والله. هو بالبصل والطماطم والخضروات اللي عندك في البيت هتعملي أحلى تتبيلة للستريبس أو الدبابيس أو الكلام ده كله. وعلى فكرة هو في كذا طريقة أنا بتبل بيها، بس أنا بحاول إن أنا ببسط الطريقة علشان ما تزهقيش وتبقى الحاجات موجودة عندك في البيت. كده انا حطيت البيض وحطيت معاه خل. الخل ما بيخليش اي زفارة للبيض نهائي خالص. حتى بحطه مع الكيك كمان لما بكون حاطه بيض وكده علشان خاطر الريحة. فلفل اسمر وملح وخلاص على كده. نرب البيض بقى كويس قوي علشان يبقى هايش معانا، على قد ما تقدري ربيه علشان يديكي فوم كده. لما تيجي تحطي فيه الستريبس ما يبقاش خفيف ويخلص على طول، لكن لما تربيه جامد قوي كده هيبقى معاكي كتير جدا. طبعا انا قلبت النشا بقى وكل
المقادير بتاعتي مع بعض. هوريكم دلوقتي هنعمل ايه. هننضف الستريبس عشان ما يبقاش مميمي كده ويبقى مقرمش معانا. اللي بيخليه مقرمش يا جماعه كميه النشا اللي انتوا بتحطوها مع الدقيق. تمام. ونقلب كذا مره بقى، كذا مره نقلب كتير جدا علشان يديك الكفر المقرمش اللي بره زيه زي بتاع بره بالظبط. بص انا لسه ما قلبتوش قوي، انا لسه هقلب تاني، بس انا بوريكي من اول كام تقليبه هو بيبقى عامل ازاي. وكمان على فكره ممكن تغطي البرطمان بتاعك ده وتقومي حاطه 2 3 مع بعض وتقعدي تقلبي فيهم جامد جدا جدا، هيديك الكفر برضو نفس النتيجه. بصوا بقى الكفر بقى عامل ازاي، وكانت مقرمش وتحفه وجميل جدا جدا جدا. شايفه عامل ازاي. وفعلا اللي قالت لي على طريقه الصدور دي يعني جميله، والله جميله جدا، طريه كده وحلوه قوي. في ده الصدور بتبقى ساعات ناشفه، انما الموزه ديت طبعا هي معروفه اطرى حته في الصدر هي الموزه بتاعت الفراخ. بصوا الكفر عامل ازاي. اتمنى تجربوا الوصفه بتاعتي وتعجبكم ان شاء الله. شوفي بقى لما تحطي في البيض لما تكوني رباه قوي قوي مش هيخلص معاكي على طول، لان انتي خليتيه عمل فوم كده كتير، فالبيضتين هيكفوا معاكي الكميه كيلو، مش هتحتاجي اكتر من كده. وان شاء الله مره تانية بقول لكم او اعمل لكم طريقه تانية تبقى تتبيله وحاجات تانية عن كده. الطاسه على النار، نحط زيت غزير، اهم حاجه الزيت الغزير هو دوت اللي هيخلي لك الكفر حلو قوي من بره. ما تقلليش في الزيت لانها تبقى مش حلوه لو انت قللت الزيت فيها. بصوا عامله ازاي، شايفين جميله جدا. الزيت اهم حاجه يكون سخن جدا جدا جدا، وتحطيها وما تقلبيهاش. انا هوريك الخطوه الاولانيه ديت، اول طاسه انا هوريك ان انا مش بقلبها ولا اي حاجه خالص. هطول معاكم شويه معلش فيها بس لحد ما تشوفوا هي بتبقى عامله ازاي. شايفين الزيت مغطيها ازاي، دي اهم حاجه ودي اهم خطوه، لان هي ديت اللي بتساعد ان الفراخ بتاعتك تبقى مقرمشه والكفر بتاعها من بره بيبقى مكشكش كده. بصوا انا ما جيتش جنبها، انا مطوله معاكم في اللقطه دي علشان تشوفوا هي بتتشكل ازاي. شايفين عامله ازاي، واقرب لكم كمان اهو. انا كده لسه ما قلبتهاش خالص، اول تقليبه ليها دي كده تعتبر لان هي خلاص استوت، فبالتالي مسافه ما هقلبها مسافه ما هطلعها بقى خلاص. عملت كفر وبقت جميله وحلوه جدا. اظبطوا معيار النشا يا جماعه، هو ده اللي بيخليها مقرمشه جدا. بقت تحفه، ربنا يحسن ما بين ايديكم يا رب وتعملوا احسن ما انا بعمل كمان. ولو في اي تعليقات او اي حاجه او عايزين تعلقوا عليا في اي حاجه انا بالنسبه لي عادي والله. بصوا بقى بقت تحفه جدا. انا خلاص كده هطلعها. تمام، طلعها على مصفى، طلعها على طبق، هي كده مش شاربه زيت اصلا. بصوا عامله ازاي الكفر بتاعها ولونها خطير. اتمنى تجربوها وتعجبكم باذن الله. وعلى فكره لو في اي ملحوظه ولا اي حاجه تحبوا تقولوها انا بالنسبه لي بقبل اي تعليقات منكم. ادي كده اول طاسه معانا، وهحط طاسه تانية كمان واوريها لكم. بس بصوا بقى شكلها خطير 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 وطعمها تحفه بجد والله.
ادي كده طاسة تانية، وبرضك ما باجيش جنبها خالص. تمام، ان شاء الله تجربوها وتعجبكم، وربنا يحسن ما بين ايديكم جميعا يا رب. شايفين شكلها عامل ازاي؟ تحفة تحفة تحفة. واقول لكم مع السلامة، واستودعتكم في رعاية الله.